لا تمشي ذا وجهين من بين الورى، شر البرية من له وجهان. لا تحسدا أحدا على نعمائه، إن الحسود لحكم ربك شان. لا تسعى بين الصاحبين نميمة، فلأجلها يتباغض الخلان. والعين حق غير سابقة لما يقضى من الأرزاق والحرمان. وتحر بر الوالدين فإنه فرض عليك وطاعة السلطان. لا تخرجن على الإمام محاربا ولو أنه رجل من الحبشان. ومتى أمرت ببدعة أو زلة فاهرب بدينك آخر البلدان. الدين رأس المال فاستمسك به، فضياعه من أعظم الخسران.